السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس هذا غادي نديرو لوغتوغراف الوحدة الأولى الأسبوع الأول صفحة رقم 16. العنوان ديال الدرس عندنا كا كو كو اي سي سو سا سو سو. اوبجيكتيف هدف الدرس savoir écrire يعني أننا نعرف نكتب كا كو كو اي سي سو سا سو سو، نعرف نكتبهم بلا ما نشوفهم، يعني نعرف نكتبهم سواء في ديكتاي ولا في شي حاجه، نعرف كل وحده نكتبها بشكل صحيح. ce que je sais ما اعرف. la première question relie chaque mot à l'image qui lui correspond، يعني غادي نربطوا كل كلمه من هذه الكلمات بالصورة المناسبة لها. إذا عندنا نقراو بعد الكلمات un berceau berceau هو المهد. une culotte un garçon واحد الولد هذا un caftan قفطان une ceinture يعني صمطة ديال السروال un bracelet دمليج. إذن غادي نربطو كل وحده مع الصوره المناسبه لها. نبداو عندنا ان بيرسو. une culotte un garçon un caftan قفطان وعندنا une ceinture الصمطة ديال السروال un bracelet دمليج un bracelet هكذا كنكونوا ربطناهم كاملين. je réfléchis et je manipule. entoure la lettre qu'on trouve dans tous ces mots، يعني غادي ندوروا على الحرف اللي كاين في هذه الكلمات كاملين، يعني الحرف اللي كنلقاوه هنا كنلقاوه حتى هنايا هنا يعني فيهم كاملين عندهم واحد الحرف اللي هو مشترك ما بيناتهم كاملين. اذا الى لاحظنا كان عندنا هنايا لا لتر سي، حتى هنا كاينه سي، هنا سي، هنا سي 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 سي، كلهم فيهم سي. دونك غادي ندوروا على لا لتر سي. اونتور يعني دور، غادي ندوروا على هنايا على سي، وهنايا حتى هي سي، هنايا سي، عندنا سي اي سي، كوفر سي، هنايا سيني سي. إذن هذا berceau difficile face reçu bascule coffre signe ici سي. كاكاو فيها جوج ديال السي الاولى والسي الثانيه. سكر سي، كلاس سي، garçon سي. نعاود نقراوهم berceau difficile face reçu bascule coffre signe ici cacao sucre classe garçon. La troisième question. Entoure la lettre qui vient juste après la lettre C. يعني غادي ندورو على الحرف اللي كيجي مباشرة من بعد الحرف سي. كو غوماركتو، إذا غادي نشوفو سي، عندي هنايا نقرا بعد هذه الكلمات berceau difficile reçu bascule coffre cacao sucre classe
غارسون. إذا هنايا من بعد سي شنو عندي او. دونك غادي ندور على او، حيت قالك اللي كتجي مباشرة من بعد لا لتر سي، كي فيان جوست ابري لا لتر سي. إذا هي هادي او، من بعد لا لتر سي عندي هنايا او. ديفيسيل من بعد لا لتر سي عندي اي. reçu من بعد لا لتر سي عندي او. باسكول من بعد لا لتر سي عندي او. كوفر عندي من بعد سي كاينه او. كاكاو هنايا عندي ا من بعد سي، وحتى هنا عندي ا. اذا غندور على ا وندور على ا بجوج. سكر من بعد سي عندي ار، ندور على ار. كلاس من بعد سي عندي ال. غارسون عندنا او. دابا كو روماركتو، اذا شنو كتلاحظ؟ حنا كنلاحظوا بان هنايا من بعد بيرسو كاينه او، كتقرا ليا هنايا كنسمع س ما كنسمعش ك. وحتى ديفيسيل من بعد سي كاينه اي، يعني هنايا كنسمع س ما كنسمعش ك، كنسمع الصوت س هنايا في هادو بجوج. يعني ان سي الا جات من بعد منها اما او اولا اي، وحتى ايغريك راه ما كايناش هنايا. اذا او اولا اي من بعد سي كتنطق لي، كنسمع لو سون س. فاش كتكون عندي سي من بعد منها او اولا او اولا ا كنسمع ك. باسكول، كوفر، كاكاو اولا ار كنسمع تايا ك. سكر اولا ال. كلاس اذا اما او باسكول اولا او اولا ا اولا ار اولا ال كتعطيني لو سون ك. وخلاص ملي كتكون ديك سي سي دي بحال هكذايا، سي سي دي يعني سي وتحت منها واحد الاس صغيره كتعطيني لو سون س. اذا غادي نكتبوا هادشي هذا كو روماركتو. سي يعني لا لتر سي، لا لتر سي devant e ou i، devant e i وحتى y، واخا ما كايناش هنايا غادي نزيدوها. devant e i y fait le son س، كتعطيني الصوت س. بحال هنايا بيرسو ديفيسيل، يعني سي ملي كتكون من موراها اما او او اي او اي كتعطيني لو سون س، كنطقهاش ك. عندي عاوتاني سي دوفون، اما او في باسكول اولا او في كوفر اولا ا في كاكاو اولا ار في سكر اولا ال في كلاس كتعطيني لو سون في لو سون ك. كتعطيني لو سون ك. كنطق كاكاو سكر كلاس غارسون كلاس. لان هادي ديال روسو و غارسون هادو عاوتاني بوحديتهم. سي سي دي دوفون، سي سي دي ملي كتكون من موراها اما او اولا الاو اولا الا كتنطق ليا س حتى هي. سي سي دي دوفون او اولا او او ا في لو سون كتعطينا اولا كدير الصوت في لو سون س. اذا هذه هي لا غومارك اللي كنلاحظوا، هي هذه. دابا هنايا لا كاتريام كيسيون. كلاس لي مو دو لاكتيفيتي 3 دون لو طابلو. يعني غادي نرتبوا هاد الكلمات هادو اللي شفنا في النشاط الثالث، غادي نرتبوهم في هاد الجدول هذا. اذا هذيك لا غومارك اللي قلنا هي داكشي اللي دوك الكلمات هما اللي غادي نكتبوهم هنايا. اذا عندي لا لتر سي في لو سون ك، يعني فين كلمه لا لتر سي كتعطينا لو سون ك.
إذا عندي بيرسو، ديفيسيل، غوسو، باسكول. إذا عندي باسكول هنايا لا لتر ك، غادي نكتب باسكول. لو سون ك، باسكول. وعندي كوفر، حتى هنا كنسمع ك. كاكاو حتى هنا كنسمع ك، كنسمعش س. كاكاو. وعندي سكر، حتى هنا كنسمع ك. و كلاس، كلاس. هادو هما الكلمات اللي كنسمع فيهم الصوت ك. دابا لا لتر سي في لو سون س، يعني هاد لا لتر سي كتعطينا الصوت س. فينا كلمات اللي كتعطينا الصوت س. عندي بيرسو كنسمع س، و ديفيسيل كنسمع س. اذا عندي بيرسو اي difficile. La lettre C fait le son C، يعني هنايا سي سي دي كتعطيني لو سون س. اذا هنايا فين كاينه في غوسو و في غارسون. غوسو اي غارسون. هنا غادي نديرو بحال نديرو واحد الشيما باش يساعدنا باش نفهمو. يعني ملي كتكون عندي سي مع اما او او اي او ايكغيك. ملي كتكون عندي سي مع او ولا مع اي ولا مع ايكغيك كتعطيني الصوت اللي هو س، كتعطيني الصوت س. وهذه كتنطق ليا سو سي سي. سو سي سي. يعني دائما ملي كتكون عندي سي حداها او او اي او ايكغيك كتعطيني سو سي سي. دابا الا كانت عندي سي حداها اما ا او او اولا او اولا ار او ال. اذا هنا كتعطيني لو سون ك. وهذه كتنطق ليا ك كو كو كخ كل. كل بحال كلاس، كخ بحال كريون. اذا هنايا فاش كتنطق ليا هنايا سي كتعطيني صوت ك. هاد الحالات هادو مع ا او ار ال. بقات لي دابا الا بغيت بحال دابا سي نحط حداها اما ا او اولا او، وبغيتها ما تقرا لياش كا وما تقرا لياش كو وما تقرا لياش كو. دونك شنو غادي نزيد؟ غادي نزيد لها سي دي باش كتعطيني صا سو اي سو. هادي لو سون س كتعطيني الصوت س. صا سو اي سو. اذا هنايا فهمنا هاد سي هادي الحالات الثلاثه ديالها شنو كنطقها هنا وشنو كنطقها هنا وشنو كنطقها هنايا. دابا ce que j'ai appris ماذا تعلمت. complète la règle sur la lettre C avec، يعني أتمم القاعدة. هاد القاعدة هادي تتعلق بالحرف C avec E I Y هادي مجموعة، U O A هادي المجموعة الثانية، U O A R L هادي المجموعة الثالثة. سي دوفون شنو كيكون من بعد سي اولا سي كتكون قبل شنو باش كتنطق لنا ك. اذا شفناها بانها او او ا ار ال، اما دوفون او اولا او اولا ا اولا ار اولا ال. اذا غادي نكتبوهم دوفون او
A R L se prononce ك، يعني كتكون عندي كو كو كا كر كل. سي دوفون، يعني شنو هما الحروف اللي كيجيو من بعد سي، اولا هي سي كتكون قبل منهم و كتنطق لنا س. اذا بطبيعه الحال او اي اي ايغريك، او اي ايغريك، وكتنطق لي سو سي سي. هنايا سي سي دي devant devant u o a se prononce س، u o a، وكتكون عندي هنايا سو سو اي سا. لا جو فيريفي مي زاكي، أقوم تعلماتي أو مكتسباتي. باغ لانترو دون شاك ليست، يعني أشطب على الداخل، الكلمة الداخلة في كل لائحة أو في كل سلسلة أو في كل مجموعة كلمات. إذا عندي المجموعة الأولى هي هذه اللي في السطر الأول، وهذه المجموعة الثانية. كاماراد camarade, canard, citron, canne, crème, école. إذا كنلاحظ بأن في الأغلبية ديال الكلمات كنسمع لو سون ك، كاماراد، كانار، كان، كريم، école، إلا في هاد سيترون كنسمع لو سون س، يعني هذه هي الكلمة الداخلة أو لانترو، يعني اللي ماشي بحالهم. عندي سيترون، إذا غادي نشطب على سيترون. نشوفوا المجموعة الثانية، سينما، بوس، راسين، سيكليست، كاروت، سيمون. إذا هنايا كنلاحظ بأن أغلبية ديال الكلمات كنسمع لو سون س، سينما، بوس، راسين. هنايا مخلطة، هنايا سي وهنايا ك، سيكليست. كاروت هنا ما كنسمعش س، سيمون كنسمع س. اذا هنايا عندي كاروت ماشي بحالهم، ما كنسمعش س، كاروت. اي سيكليست حتى هي الا بغينا حتى هي نشطبوا عليها، لان عندي هذه ما كنسمعش فيها س، ولكن الا بغيت نخليها لان هنا راه كاينه سي، يعني الا بغينا نخليوها سيكليست، يعني راه هي غاديه معاهم. كنسمع سي هنايا، هذه كتقرا ليا سي، سينما، بوس، راسين، سيكليست كنسمع ديك لو سون س و سيمون. écrit une phrase avec les mots garçon et culotte، يعني غادي اكتب جمله تتضمن يعني avec les mots هاد الكلمات هذه garçon et culotte. اذا ممكن نكتبو كنموذج لجمله، ممكن ان نكتب le garçon porte une culotte. et point. صافي هكذا كنكونوا سالينا الدرس ديالنا ديال لورتوغراف. حتى الحصه المقبله ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتم مازال ما اشتركتوش، وتخليوا لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم ان شاء الله.